ربما يعتقد معظم العالم أن الجيوش والأسلحة النووية والطيران الحربي والأساطيل هي القوة والحصانة الأكبر بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية، ولكن أحد أهم الأسلحة الحقيقية والقوة الناعمة التي لا يدركونها ولا يعرفونها الكثير من الناس هو سلاح غير مباشر ولكن قوي جدا، ذو نفوذ وقوة وتأثير كبير على حركة العالم ونشاطه، وهو سلاح يتحكم بالدول وشركات وأفراد دون الحاجة لإطلاق رصاصة واحدة. وقد سمى هذا السلاح المحافظ السابق للبنك الاحتياطي الهندي راغورام راجان سلاحا اقتصاديا للدمار الشامل. فما هو هذا السلاح؟ إنه الدولار الأمريكي. ولكن السؤال المهم هنا، هل سوف يبقى هذا السلاح وهذا النفوذ وهذا القوة أي الدولار الأمريكي مهيمن كعملة احتياطية عالميا؟ وهل هناك مؤشرات تدل على انهياره؟ وما هي العملة التي سوف تنافسه كعملة احتياطية عالمية؟ للجواب على هذه الأسئلة أنا محمد وحيد، السلام عليكم ويلا بينا. أولا دعونا نبدأ بفهم ما هي العملة الاحتياطية العالمية. Reserve Currency هي كمية كبيرة من العملات تحتفظ بها البنوك المركزية والمؤسسات المالية الرئيسية في الدول، وبل حتى على مستوى المؤسسات الصغيرة والأفراد، كأموال للتحضير الاستثمارات والمعاملات والالتزامات والديون الدولية أو حتى الشخصية أحيانا، أو للتأثير على سعر الصرف المحلي، حيث يتم تسعير نسبة كبيرة من السلع مثل الذهب والنفط بالعملة الاحتياطية العالمية على رأسها الدولار، مما يجعل الدول الأخرى تحتفظ بهذه العملة لدفع ثمن هذه السلع. فإذا ألقينا نظرة خاطفة على تاريخ العملات الاحتياطية للدول أو البنوك المركزية، فقد نلاحظ أن العملة الاحتياطية العالمية تتغير تقريبا بين كل 80 إلى 130 عاما. ففي أواخر الثلاثينات القرن الماضي كان الجنيه الاسترليني هو العملة الاحتياطية العالمية الأولى، وذلك لأن بريطانيا العظمى كانت من أضخم الدول آنذاك، ولأن الإمبراطورية البريطانية كانت تسيطر على كثير من الدول اقتصاديا وسياسيا من خلال مستعمراتها المنتشرة في كثير من أراضي الكرة الأرضية. ولكن بعد فقدانها لهذه المستعمرات والنفوذ السياسي والاقتصادي، تحول النفوذ البريطاني إلى النفوذ الأمريكي، ذلك عقب اتفاقية بريتون وودز عام 1944 أي سنة قبل نهاية الحرب العالمية الثانية. وافق الممثلون من 44 دولة رسميا على اعتماد الدولار الأمريكي كعملة احتياطية رسمية لهذه الدول، ومنذ ذلك الحين ربطت الدول الأخرى أسعار صرف عملاتها بالدولار، والذي كان قابلا للتحويل إلى الذهب في ذلك الوقت، لأن الدولار كان مربوطا بالذهب، بحيث أن كل أونصة من الذهب كانت تساوي حوالي 35 دولار، والأونصة حوالي 31 غرام، أي أن الغرام الواحد من الذهب كان بدولار و20 سنت تقريبا. أما الآن فقد بلغ سعر الأونصة من الذهب حوالي 1850 دولار، أي أن الغرام الواحد حاليا تقريبا حوالي 60 دولار، أي أن الدولار فقد من قيمته حوالي 60 مرة تقريبا مقابل الذهب منذ عام 1944 إلى حد تاريخنا الآن عام 2022. وكان ذلك نتيجة عدة أمور، أن الولايات المتحدة الأمريكية قامت بطباعة الدولارات الورقية لتمويل حربها في فيتنام وبرامجها الاجتماعية. أصبح العالم حذرا وبدأ يحول احتياطات الدولار إلى ذهب، حيث كان التهافت على الذهب واسع النطاق، ولكن في نفس الوقت كان النفط مسعر بالدولار من خلال النفوذ الأمريكي، أي بمعنى كأنك استبدلت قيمة الدولار المبنية على الذهب بقيمته المبنية على النفط. طبعا قيمة الدولار تعتمد على عوامل كثيرة، ليس فقط تسعير النفط به، حيث قام الرئيس الأمريكي نيكسون في عام 1971 بفصل الدولار عن معيار الذهب، وبذلك أصبح قيمة الدولار معتمدة على عوامل كثيرة سياسية واقتصادية والأسعار العالمية، أمور متعددة كثيرة كلها مرتبطة بالدولار، ومن أهمها تسعير النفط بالدولار، وأيضا من أهمها حجم وقوة الاقتصاد الأمريكي. والآن بعد
85 عاما من هيمنة الدولار، هل يمكن القول أن الدولار سيفقد مكانته كعملة احتياطية عالمية؟ حيث يعتبر حوالي 60% من احتياطات العملات العالمية البالغة 12 تريليون دولار أو حوالي 13 تريليون دولار محتفظ بها بالدولار. وهذا جدول سوف يبين لكم حجم الاحتياطات المحتفظ بها منذ عام 2011 إلى عام 2021. وكما رأينا في الجدول بأن الدولار هو المتصدر كعملة احتياطية عالمية، مما يمنح الولايات المتحدة الأمريكية امتيازا ونفوذا وقوة على البلدان الأخرى، حيث تربط أيضا أكثر من 65 دولة عملاتها بالدولار الأمريكي، وحوالي 90% من جميع تداولات فوركس، والفوركس هو سوق صرف العملات، كلها تكون بالدولار الأمريكي. بالإضافة إلى ذلك أنه غالبا ما ينظر للدولار على أنه ملاذ آمن نظرا لوضعه كعملة احتياطية عالمية بدرجة أكبر مقارنة بالعملات الأخرى. ووفقا لمؤتمر الأمم المتحدة للتجارة والتنمية، حيث نمت تدفقات الاستثمار الأجنبي العالمي بنسبة 77% إلى ما يقدر ب 1.65 تريليون دولار في عام 2021. لكن الاستثمار الأجنبي في الولايات المتحدة الأمريكية ارتفع بنسبة 114% إلى ما يقدر بقيمة 323 مليار دولار. لذلك لا يزال الدولار هو العملة الأقوى عالميا. وقد سمى هذه القوة المحافظ السابق للبنك الاحتياطي الهندي راغورام راجان سلاحا اقتصاديا للدمار الشامل. طبعا قامت أمريكا باستخدام هذا السلاح ضد روسيا بعد غزوها لأوكرانيا، وجمدت مبلغ ما قيمته 630 مليار دولار من احتياطات النقد الأجنبي، مما أعطى ذلك أمريكا القدرة على معاقبة روسيا دون إشراك القوات الأمريكية في الحرب. لكن مع القوة العظيمة تأتي مسؤولية كبيرة، وهي عندما يستخدم سلاح دمار شامل، سلاح اقتصادي مثل هذا، ويصاب الناس بنوع من الخوف لحماية نفسها من نفس مصير روسيا. تقوم البلدان الأخرى بتنويع استثماراتها بعيدا عن الدولار الأمريكي أو العملات الأخرى، حيث وجدت ورقة بحثية أعدها صندوق النقد الدولي تبين انخفاض حصة الاحتياطات التي تحتفظ بها البنوك المركزية من الدولار الأمريكي بمقدار 12 نقطة مئوية، من 71% 1999 إلى 59% في عام 2021، حيث تحول الاحتياطات من الدولار إلى عملات أخرى مثل اليوان الصيني والدولار الأسترالي والدولار الكندي وغيرهم. حيث أظهرت بيانات صندوق النقد الدولي أن نسبة المطالبات باليوان الصيني قفزت إلى مستوى مرتفع جديد في إجمالي احتياطات النقد الأجنبي. ففي الربع الأخير من عام 2021 بلغت المطالبات باليوان الصيني 336 مليار دولار، وهو ما يمثل 2.79% من إجمالي احتياطات النقد الأجنبي الذي كان في الربع الثالث 2.6% فقط. وحسب ما ذكرت صحيفة جلوبال تايمز أن الخبراء أرجعوا هذا التغيير إلى القوة الاقتصادية المتنامية للصين. بس طبعا هنا نتكلم عن فرق 1% فقط، وكأن القوة الاقتصادية للصين على مستوى العملات زاد 1%، حيث نمت العلاقة التجارية بين الاتحاد الأوروبي والصين لتصل إلى 709 مليار دولار في عام 2020، مقارنة ب 671 مليار دولار من الواردات والصادرات من الولايات المتحدة الأمريكية. حيث نشرت CNBC على صفحتها مقال بعنوان تجاوزت مدينة صينية أخرى مدينة نيويورك بعدد أصحاب المليارات، وهي مدينة بكين. ولكن لم يكن تحدي الولايات المتحدة الأمريكية من أجل العرش الاقتصادي بالأمر الجديد. ففي حقبة ما بعد الحرب العالمية الثانية شهدت اليابان مسارا اقتصاديا مشابها، حيث مثلت الأسهم اليابانية في يوم ما مجتمع آنذاك حوالي 46% من سوق الأسهم العالمية، وكانت الكثير من الشركات العالمية وخاصة اليابانية في الصدارة. لكن في النهاية بدأت الأمور تهدأ. فهل الدولار في رأيكم على وشك أن يتم خفض قيمته أو أنه يخسر قيمته من ذاته؟ الحقيقة أنه احتمال خسارة الولايات المتحدة الأمريكية لهذا الامتياز أمر مستبعد للغاية على المدى القصير والمتوسط، بسبب أن البدائل ليست أفضل من الدولار، بل لا زال الدولار أفضل منها بكثير إلى حد الآن. فعلى سبيل المثال لا يتم إجراء المعاملات العالمية بعملة اليوان الصيني إلا بحوالي 3% فقط، مقارنة بالدولار حوالي 40% من حجم المعاملات المالية العالمية. وقد يقول البعض أن اليورو يمكن أن يحل محل الدولار كعملة دولية، وهم يشيرون إلى زيادة اليورو
اليورو في احتياطات الحكومات الأجنبية بين الربع الأول من عام 2008 والربع الرابع من عام 2021، حيث زادت حيازات اليورو بأكثر من الضعف، من حوالي 1.1 تريليون دولار إلى حوالي 2.5 تريليون دولار. لكن في الوقت نفسه تضاعفت حيازات الدولار الأمريكي 3 مرات تقريبا، بلغة الأرقام من 2.7 تريليون دولار إلى أكثر من 7 تريليون دولار، حيث تعتبر الصين بحد ذاتها يعني أكبر مستثمر أجنبي بالدولار اعتبارا من مارس 2022، حيث كانت تمتلك حوالي تريليون دولار من سندات الخزانة الأمريكية، وذلك بعد اليابان التي تعتبر أكبر مستثمر بالدولار بحيازات تبلغ 1.23 تريليون دولار أمريكي. إذن ما هو مستقبل الدولار في رأيكم؟ حيث توقعت بلومبرغ بحلول عام 2035 ربما قبل ذلك أن الصين ستتفوق على الولايات المتحدة الأمريكية من الناحية الاقتصادية لتصبح أكبر اقتصاد في العالم. وبالتالي من التحديات الموجودة للدولار على المدى المنظور هو اليوان الصيني واليورو والعملات المشفرة، لكن يجب أن نستبعد حاليا عملة الصين اليوان، لأن لديهم ضوابط رأس المال أو مراقبة رأس المال capital control، مما يعني أن الإجراءات التي تتخذها الحكومة أو البنك المركزي أو أي هيئة تنظيمية أخرى صينية للحد من تدفق رأس المال الأجنبي داخل وخارج الاقتصاد الصيني، وهذا يؤدي إلى صعوبة التعامل باليوان الصيني بأحجام كبيرة، وبالتالي استخدامه خارج الصين غير عملي مثل الدولار. في الخاتمة، الدولار لا يزال العملة الأهم بالنسبة للتجارة العالمية واحتياطات البنوك المركزية في العالم، بالرغم من تراجع النفوذ الأمريكي ومحاولة البعض الاستغناء عن الدولار في عمليات بيع المعادن والبضائع والمواد الأولية والطاقة والنفط بدون استخدام الدولار، مثل ما حصل مؤخرا في عمليات المقايضة أو البيع بالعملات المحلية بين روسيا والصين. في نفس الوقت لا نستطيع أن نعتبر الدولار العملة المثالية، وخاصة بعد قيام أمريكا في أكثر من مناسبة بطرح تريليونات الدولارات واستدانتها لغرض إما سداد عجز في ميزانية الحكومة الأمريكية والبالغ ديونها حوالي 30 تريليون دولار حسب مجلة فوكس، أو بدفع أموال لتحفيز الاقتصاد الأمريكي مثل ما حدث بأزمة كورونا، حيث ضخها أكثر من 1.9 تريليون دولار، الذي أدى إلى وجود سيولة كبيرة في السوق، وبالتالي رفع معدلات التضخم إلى أكثر من 6% في هذه السنة 2022. وطبعا حتى ينزلوا التضخم رفعوا معدل الفائدة، وعندما رفعوا معدل الفائدة تأثرت كل الدول المرتبطة بالدولار وحدثت هزة على مستوى العالم، هزة اقتصادية. لكن رغم كل هذه المشاكل والتحديات للدولار، فلا زال الدولار هو الأفضل بين العملات الأخرى مثل اليوان واليورو والعملات المشفرة، بل وأحيانا أفضل حتى من الذهب والمعادن الثمينة التي تكون عرضة للمضاربات والتذبذب الكبير في السعر والقيمة. وفي نفس الوقت يمتلك الدولار تاريخ مستقر وقرارات حكيمة تحافظ على استقراره من قبل الهيئات الأمريكية الفيدرالية، عكس ما يمكن أن يحدث في الصين بالنسبة لليوان. فقرار بسيط من الحكومة الصينية يمكن أن يغير وضعه في السوق بشكل دراماتيكي. أما بالنسبة لليورو فهو مجزأ بين عشرات الدول الأوروبية، ولذلك من الصعب الحصول عليه بمبالغ ضخمة أو تحريكه بسهولة وحرية مثل الدولار. أما بالنسبة للعملات المشفرة التي ظهرت أهميتها في السنوات الأخيرة، فهي لا تمتلك استقرارية الدولار، وهي ترتفع وتهبط بشكل دراماتيكي أحيانا وبشكل غير منطقي وغير مسيطر عليه، مما لا يسمح لأي مستثمر استخدام العملات المشفرة في استثماراته لأنها حالة فوضى في بعض الأحيان. وأيضا نفس الموضوع بالنسبة للحكومات في العالم التي لا تستطيع الاحتفاظ بالعملات المشفرة كعملة مستقرة وموثوق بها. أما بالنسبة للمعادن الثمينة والذهب فإنها معرضة للمضاربات كما قلنا سابقا بشكل غير مسيطر عليه أحيانا، وقد تؤدي إلى مشاكل كبيرة للحكومات أو المؤسسات التي تستخدمها في العمليات التجارية. طبعا الذهب والمعادن الثمينة لا زالت جزء من احتياطي أغلب البنوك المركزية في العالم، ولكن بنسب أقل من الدولار. لذا فإن الأكثر موثوقية واستقرار لحد الآن من بين كل العملات هو الدولار على المدى القصير والمتوسط. على المدى البعيد ربما الأمور تتغير، وليس هناك بديل حقيقي لحد الآن عن الدولار. والتحديات الحقيقية أمام الدولار على المدى البعيد متعلقة بمدى قوة ونفوذ أمريكا وسياسات أمريكا في حماية الدولار، لأن التذبذب أو انخفاض سعره بشكل مفاجئ
أو انتشار العملات المشفرة بشكل كبير، متعلقة بمدى قوة ونفوذ أمريكا وسياسات أمريكا في حماية الدولار من التذبذب أو انخفاض سعره بشكل مفاجئ، أو انتشار العملات المشفرة بشكل كبير، وذلك مع مرور الوقت وتطور التقنية بحيث تنتفي الحاجة إلى العملة الورقية من الدولار. وربما يكون الدولار الإلكتروني هو من سيحل محل الدولار الورقي بشكل ما كعملة موثوقة إلكترونية مشفرة، خاصة أن أمريكا لا زالت هي الأقوى في عالم البرامجيات وشبكات الاتصالات ومقدمي الخدمات الإنترنت على مستوى العالم والسيرفرات العالمية اللي راح تضمن بنية وحماية الدولار الأمريكي الإلكتروني المشفر. وبشكل عام لكل عملة قوية يجب أن يكون هناك دولة قوية عسكريا واقتصاديا ونظام سياسي مستقر نسبيا، والتي لا زالت أمريكا تمتلكها بالرغم من تجاوز حجم الاقتصاد الصيني. ولكن في الأمور الأخرى اللي ذكرناها لا زالت الصين أقل من أمريكا وحلفائها. إذا كان لديكم أي تعليقات أو اقتراحات حول وضع الدولار كعملة احتياطية عالمية فيرجى مشاركتها في التعليقات ليستفاد منها الجميع، والسلام عليكم.